السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناة ماما ابتسام. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد السيرو للمكون الرئيسي ديالو هو مواد طبيعية وخاص بتقوية المناعة وكيصلح للسعال والحلق. المذاق ديالو مكون من العسل ومن المينطة، والثمن ديالو متوسط، يعني مكون من عدة مواد طبيعية. فيه حجمين، الحجم الكبير والصغير. هاد الصغير فيه 125 ميليغرام. تقريبا الثمن ديالو كيدير 49 درهم، وكيتوصف للناس اللي كيعانيو من الكحة. وهو بحال شكل ديال الانتيبيوتيك مقوي للمناعة، حيت مكون من البروبوليس. وكيف ما كنعرفوا ان البروبوليس هو مطهر ومضاد للجراثيم. هاد التركيبة اللي مكونة السيرو كلها طبيعية وكتخفف التهاب الحلق وكتقوي المناعة. هو ماشي علاج، لكن كيخفف من أعراض الزكام. وبما أننا في فصل الخريف، فالأغلب فينا كيضربوا البرد وكيتصاب بالزكام، فأحسن علاج للسعال والتهاب الحلق وإخراج البلغم هو هاد السيرو دوسيفوكس، اللي هو كيف ما قلنا مستخلصات طبيعية بحال البروبوليس وفيتامين سي ومستخلص الأوكاليبتوس، وكذلك مسحوق العسل الطبيعي ومستخلص الزنجبيل. هو كيتكون يعني من نباتات طبية مفيدة في تقوية المناعة، وكيخفف من التهابات الحلق كيف ما قلنا، والمسالك التنفسية كذلك. إذا حنا كنحتاجو دائما لتقوية المناعة، وحنا في فترة الزكام كنحتاجو نرفعو المناعة. ومستخلصات الأوكاليبتوس كيحيد لينا الاحتقان اللي كيكون في الصدر وكيساعد على التنفس. ومستخلص الزنجبيل فهو مضاد للأكسدة ومضاد للالتهاب، وأيضا كيخفف الآلام اللي كيكون مصاحب للكحة. الاستعمال ديالو هو كيكون للأطفال والكبار، وما كتستعملوش المرأة الحامل ولا المرأة المرضع ولا الناس اللي عندهم إحدى الحساسيات يعني حساسية لأحد المكونات ديال هاد السيرو. فكيبقى دائما عند الإصابة بالزكام أننا نعاونوا بمواد طبيعية أخرى بالجانب مع أدوية ديال الصيدلية. وإن شاء الله في الفيديوهات القادمة غادي نديروا وصفات طبيعية ديال زمان باش نحاربوا الزكام أو البرد. وكنتمنى أن نكون قد قدمت لكم فيديو فيه الفائدة، وإلى الفيديو القادم إن شاء الله.